السلام عليكم واهلا بكم. اللهم اغفر لامي وارحمها برحمتك يا ارحم الراحمين وسائر المسلمين. الفيديو بتاع النهارده مهم جدا، سواء للمسيحي اللي بيحتفل بالكريسماس يوم 25 ديسمبر او 7 يناير، ومهم للمسلم اللي عايز يهنئ المسيح بالكريسماس، او للمسلم اللي مش عايز يهنئ المسيح بالكريسماس، او للمسلم اللي مش عارف يعني ايه كريسماس اساسا. بس كالعاده قبل ما نبدا ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، ولو قدرت تدعم استمراريه القناه ماديا من خلال لينك باتريون هتلاقيه تحت في وصف الفيديو في اول تعليق. برضه هتلاقي وسائل التواصل الاجتماعي بتاعتي تحت. يعني اتمنى من حضراتكم المتابعه والتعليقات، وطبعا اتشرف بحضراتكم وبالجميع. اولا، ما معنى كلمه كريسماس؟ كلمه كريسماس مكونه من كلمتين. الكلمه الاولى اللي هي كرايست وتعني المسيح، وكلمه ماس وهي مشتقه من كلمه فرعونيه وتعني ميلاد، فالجمله معناها ميلاد المسيح. طب شكرا يا سيدي. قول لي بقى يا حوده، الكريسماس ده كان امتى، ولا يوم ايه، ولا في شهر ايه؟ يعني ايه القصه؟ ايه العباره؟ ايه يا عم انت مالك بتتكلم زي تجار المخدرات كده ليه؟ ما علينا، انا هقول لك يا فندم. اولا، مفيش اصلا اي دليل على تحديد يوم ميلاد المسيح ولا حتى شهر ميلاد المسيح يا فندم. الكلام ده مش من عندي، الكلام ده هنلاقيه في دائره المعارف الكتابيه بتقول لا يمكن ان نحدد بدقه اليوم والشهر الذين ولد فيهما يسوع. وفي كتاب الميلاد البتولي والظهور الالهي بيقول وبناء على ما سبق يصبح من المستحيل تعيين تاريخ محدد لميلاد يسوع. وفي نفس الكتاب صفحه 90 بيقول لم يكن في ذهن الكنيسه في عصورها الاولى تحديد يوم بذاته للاحتفال بميلاد السيد المسيح، فالعلامة أوريجانوس يعترض على الاحتفال بأعياد الميلاد نظرا لأنها في رأيه عادة وثنية. يعني زمان كانوا شايفين أن الاحتفال أصلا بأعياد الميلاد عادة وثنية. المهم بعد كده بيقول فالعلامة كليمندس السكندري يقول إن البعض قد أثبتوا مولد المسيح في 20 مايو، والبعض في 20 إبريل، والبعض في 17 يناير. وعندك حلم القمص يعقوب بيقول في كتابه النقد الكتابي ومدارس النقد والتشكيك والرد عليها تحت عنوان 25 ديسمبر بيقول لم تذكر الأناجيل الأربعة قط أن المسيح ولد في 25 ديسمبر. معلش مرة تانية يا حودة كده، لم تذكر الأناجيل الأربعة قط أن السيد المسيح ولد يوم 25 ديسمبر. وقال إكليمندس السكندري أن في أيامه اللي هو آخر القرن الثاني وبداية القرن الثالث أن البعض يعتقدون أن يسوع المسيح ولد في 19 إبريل والبعض 10 مايو. الله! طب يا حودة، لما هو مفيش اصلا دليل ولا على يوم ميلاد المسيح ولا على الشهر اصلا اللي اتولد فيه المسيح ولا في الاناجيل ولا في غيره، طب هم جابوا التواريخ بتاعت يوم ميلاد المسيح دي منين؟ وليه في معظم بلاد الغرب بيحتفلوا بالكريسماس يوم 25 ديسمبر وفي معظم بلاد الشرق بيحتفلوا بالكريسماس يوم 7 يناير؟ يعني فرق 13 يوم بحالهم. ايه القصه يا حودة؟ ايه العباره؟ رسينا يا ابني، انت بتتكلم ده تجار مخدرات كده ليه؟ ما علينا. بص يا معلم، في حاجه اسمها التقويم. التقويم ده اللي هو حساب عدد الشهور وتوقيتها والذي منه. ففي حاجه اسمها التقويم القبطي، وده اللي هو ماخوذ من التقويم المصري القديم بتاع الفراعنه اللي هو كان بيعتمد على النجوم، وده الشهور فيه بيبقى اسمها توت بابا هاتور كياه طوبة امشير وهكذا. وفي حاجه اسمها التقويم الروماني او التقويم الشمسي اللي اتعدل عليه وبقى اسمه التقويم اليولياني او التقويم الميلادي، اللي هو الشهور بتاعته كلنا عارفينها اللي هي يناير فبراير مارس ابريل وهكذا. طب يا حوده، ميلاد المسيح بقى كان امتى وفقا للتقويم القبطي والتقويم الروماني اللي بقى اسمه يولياني او التقويم الميلادي؟ مبدئيا كده زي ما قلنا مفيش حاجه في الاناجيل بتحدد يوم او شهر ميلاد المسيح زي ما شفنا، ولا حد اصلا كان يعرف اليوم ده امتى. ولغايه القرن الرابع وبالتحديد سنه 325 ميلاديا مفيش حد اصلا كان بيحتفل بالكريسماس. الله! امال ايه اللي حصل يا حود؟ اللي حصل انه سنه 325 ميلاديا في حاجه اسمها مجمع مسكوني. مسكوني يعني ارضي، يعني بيلم كل علماء المسيحيه على وجه الارض او اغلبهم. المجمع ده كان اسمه مجمع نيقيا، وده كان فيه كبار علماء المسيحيه من انحاء العالم علشان يتفقوا على عده امور ايمانيه كان الناس مشتتين فيها. فاتفقوا ان هم يختاروا يوم 25 ديسمبر وفقا للتقويم اليولياني عشان يبقى يوم لميلاد المسيح. طب يا حوده، يوم 25 ديسمبر ده اللي هو في التقويم الميلادي كان بيوافق ايه بقى في التقويم القبطي؟ كان بيوافق يوم 29 كياك في التقويم القبطي. وبالتالي كان في يوم واحد فقط اتفقوا عليه لميلاد المسيح، اللي هو كام يا جماعه؟ 25 ديسمبر ده في التقويم الميلادي. بيساوي كام في التقويم بقى القبطي؟ بيساوي 29 كياك، والتاريخين دول بيكونوا متوافقين مع بعض وهو يوم واحد. طب يا حوده معلش يعني، واسمح لي اقول لك معلش في وسط الكلام، يعني انت عندك دليل قبل ما تكمل على الكلام اللي انت قلته ده؟ بس كده عينيا الاتنين يا عم، وانت جيت في جمل. شوف عندك الانبا ابرام الثالث اسقف الفيوم كتب مقال على موقع الانبا تكلا، فبيقول فيه يحتفل الاقباط بعيد الميلاد يوم 29 كياك حسب التقويم القبطي.
القبطي، وكان هذا اليوم يوافق 25 ديسمبر كانون الأول من كل عام حسب التقويم الروماني الذي سمي بعد ذلك بالتقويم الميلادي. ولقد تحدد عيد ميلاد المسيح يوم 29 كيهك الموافق 25 ديسمبر، وذلك في مجمع نيقية عام 325. عندك حلمي القمص يعقوب بيقول في كتابه النقد الكتابي ومدارس التشكيك والرد عليها، بيقول برضو تحت عنوان 25 ديسمبر، بيقول: وحدد مجمع نيقية هذا اليوم والذي كان يقابل 25 ديسمبر بعيد الميلاد. وبعد كده بيقول: إذن القول بأن تاريخ ميلاد يسوع المسيح 25 ديسمبر جاء متأخرا. جاء امتى؟ جاء متأخرا في مجمع نيقية. يبقى يا فندم يوم وشهر ميلاد المسيح ده مش معروف أساسا ومفيش دليل عليه، وتم تحديده من قبل القساوسة في القرن الرابع في مجمع نيقية سنة 325، واتفقوا انه يبقى يوم 25 ديسمبر اللي هو موافق ليوم 29 كيهك، وكان التاريخين متوافقين مع بعض تماما. طب يا حوده معلش يعني اسمح لي ان انا اقول لك معلش، يعني معلش في وسط الكلام، يعني انت لسه دلوقتي يا حوده بتقول ان يوم 25 ديسمبر اللي هو في التقويم اليولياني او الميلادي كان بيبقى متوافق وبيمشي مع يوم 29 كيهك اللي هو في التقويم القبطي، وان التاريخين دول كانوا دايما بيتوافقوا في يوم واحد، وقديما كانوا بيعيدوا بعيد الميلاد في يوم واحد ومفيش فيه اي اختلاف. ودلوقتي بقى حوده بنلاقي ان في الغرب بيعيدوا في يوم 25 ديسمبر، وفي الكنائس الشرقيه بيعيدوا يوم 7 يناير. ايه القصه؟ ايه العباره؟ المهم يعني تعال انا اقول لك يا سيدي ايه الاختلاف. التقويم اليولياني ده كان بيحسب ان السنه عدد ايامها 365 يوم و6 ساعات، لغايه سنه 1582 جه واحد اسمه البابا جريجوريوس كده صحي من النوم قال لك: بص يا رجاله، انا الفار بيلعب في عبي، مش مقتنع بان عدد ايام السنه 365 يوم و6 ساعات وفقا للتقويم اليولياني لسبب معين يعني هبقول لكم عليه بعدين. المهم راح لم كده علماء الفلك قال لهم: بقول لكم يا رجاله، احنا عايزين نعرف دلوقتي عدد ايام السنه بالتحديد. قالوا: بص يا معلم، بعد كده ما عملنا مشاورات وشويه ابحاث وبتاع وحاجات زي كده، اكتشفنا ان عدد ايام السنه 365 يوم و5 ساعات و48 دقيقه و46 ثانيه. يعني اكتشفوا ان التقويم اليولياني كان مزود قد ايه على السنه؟ كان مزود 11 دقيقه و14 ثانية. فلما البابا جريجوريوس سمع الكلام ده قال لك: يا مصيبتي، ده احنا واقعين في مشكلة كبيرة. قالوا: في ايه يا عم جريجوريوس؟ كفى الله الشر ايه بس؟ قال لهم: يا جماعة دي ايه يا عم، ما ترغي علقتنا يا عم. قال لهم: مجمع نيقية اللي كان سنة 325 ميلاديا اللي حدد ميلاد المسيح حدده يوم 25 ديسمبر بناء على التقويم اليولياني، وانتوا لسه بتقولوا دلوقتي ان التقويم اليولياني كان بيزود على كل سنة 11 دقيقة و14 ثانية. وقال لك احنا دلوقتي في سنة 1582 ومجمع نيقية ده كان سنة 325 ميلاديا، يعني فرق ما بيننا وما بين مجمع نيقية 1257 سنة، والتقويم اليولياني كان بيهبد وبيزود كل سنة كده 11 دقيقة و14 ثانية. وبحسبة بسيطة لما نضرب ال 11 دقيقة و14 ثانية في عدد وفرق السنين ما بيننا دلوقتي وما بين مجمع نيقية، هيطلع ان الفرق دلوقتي 10 ايام، وان احنا مزودين لغاية السنة اللي احنا فيها دي 10 ايام كاملين. فهوب اصدر بابا جريجوريوس قرار بحذف 10 ايام من السنة اللي هو فيها، والناس كانوا داخلين يناموا مساء يوم 4 اكتوبر عام 1582، صحيوا لقوا نفسهم في تاريخ 15 اكتوبر 1582، وبكده تم حذف 10 ايام من السنة اللي هم كانوا فيها. الله، ما هو هنا كده في مشكلة تانية يا حودة. مشكلة ايه يا عم بس؟ كفى الله الشر. اصل كده يا حودة البابا غريغوريوس ده عدل التقويم لغاية السنة اللي كان عايش فيها بس اللي هي 1582 ميلادية. طب مع مرور السنين هنعمل ايه بقى في ال 11 دقيقة و14 ثانية الزيادة دول؟ قال لك يا عم بسيطة، خلي الناس اللي هتيجي من بعدي كل 400 سنة يجمعوا 11 دقيقة و14 ثانية دول مع بعض كده، هيطلعوا قد ايه بالظبط؟ هيطلعوا 3 ايام. بسيط، فيحذفوا ال3 ايام دول كل 400 سنة، وبالتالي عدد الأيام المحذوفة لغاية سنة 1582 كان 10 أيام، وبعد 400 سنة يعني حوالي سنة 1900 وشوية تم حذف قد إيه؟ 3 أيام، وبالتالي عدد الأيام اللي تم حذفها
13 يوم. وخدوا بالكم من حاجه مهمه جدا، لما البابا جريجوري حب يعمل التعديل بتاع حذف عدد الايام الزياده من السنه، رجع بالزمن لغايه سنه كام؟ برافو عليك، رجع بالزمن لغايه سنه 325 اللي اتعمل فيها مجمع نيقيه، لان دي السنه اللي اختاروا فيها يوم ميلاد المسيح. وده يؤكد على ان اختيار اليوم بتاع ميلاد المسيح ده كان من غير حسابات وكان بالفهلوه كده يعني في مجمع نيقيه. المهم ان تم حذف 13 يوم من السنه لغايه سنه 1900، وهنا بقى يوم 25 ديسمبر ما بقاش متفق مع يوم 29 كياك في الشهور القبطيه زي ما كانوا متفقين في البدايه، وبقى الفرق ما بينهم 13 يوم. فالكنيسه الغربيه بقت تحتفل بميلاد المسيح في يوم 25 ديسمبر بعد تعديل موضوعه وحذف 13 يوم، والكنيسه الشرقيه قالت لك بص يا عم احنا مالناش اي دعوه، احنا ماشيين وفقا للشهور القبطيه والسنه القبطيه بتاعتنا، مفيش فيها اي مشاكل، واحنا هنحتفل يوم 29 كياك زي ما احنا. يوم 29 كياك ده اللي هو بقى موافق اليوم كام؟ بقى موافق اليوم 7 يناير. وبالتالي الفرق ما بين 25 ديسمبر و29 كياك اللي بقى موافق يوم 7 يناير 13 يوم. عرفت بقى الفرق ال 13 يوم ما بين احتفال الكنيسه الغربيه والكنيسه الشرقيه جه منين؟ حوده بص انت سيحت لي دماغي، عندك ادله يا حوده على الكلام اللي انت بتقوله ده ولا انت بتهبد وبترزع والكلام ده من عندك؟ بص بمنتهى البساطه الكلام ده اشهر من ان يقدم عليه دليل اصلا، لان اصلا ده سبب نشاه التقويم الجريجوري. لكن مع ذلك مش هزعلك، خد عندك شويه كتب يا عم. عندك هتلاقي في المقال اللي كتبه الانبا ابرام الثالث اسقف الفيوم بيقول نفس الكلام. عندك كتاب النقد الكتاب ومدارس التشكيك والرد عليها الحلم القمص يعقوب بيقول نفس الكلام. وكتاب يا اخواتنا الكاثوليك متى يكون اللقاء عشان يوحدوا العيدين يعني وكده لحلم القمص يعقوب بيقول نفس الكلام. وكتاب القطمارس السنوي للقمص انطونيوس فكري بيقول نفس الكلام. وكتاب التقويم القبطي وحساب الابوقطي للاستاذ رشدي واصف بهمان بيقول نفس الكلام. يا نهار لخبطه يا عم محمود، يعني هم ولا عارفين المسيح اتولد يوم كام ولا في شهر ايه ولا في دليل على كده اصلا، وكمان كان في غلط في التقويم الله. خد يا حودة استنى ده في سؤال هنا في غاية الأهمية. الناس دي انت قلت ان هم عينوا وفقا للمراجع المسيحية يوم ميلاد المسيح في مجمع نيقية سنة 325 ميلاديا، وقالوا هنخليه يوم 25 ديسمبر اللي هو يوم 29 كياك. فهم اختاروا يوم 25 ديسمبر و29 كياك كده على اساس ايه اصلا يا حودة؟ يعني هل عملوا حسابات مثلا بقى ومتاع حاجات زي كده يعني يا حودة ولا ايه القصة؟ ايه العبارة؟ انا اقول لك يا عم ايه العبارة. انا هقول لك يا عم ازاي اختاروا يوم 25 ديسمبر ده. هم راحوا بالفهلوه، يعني يا حوده يعني مش فاهم على اساس ايه برضه ان هم اختاروا يوم 25 ديسمبر. اشمعنى اليوم؟ ليه مش 26؟ ليه مش 43؟ اشمعنى يوم 25 ديسمبر؟ مش داخله دماغي برضه يا عم. انا قلت لك والله بالفهلوه. بالفهلوه ازاي؟ انا اقول لك يا معلم. قالوا ايه؟ قالوا بما ان المسيح اتولد بالليل فقال لك ان يوم 25 ديسمبر ده بيكون اخر يوم من ايام السنه اللي بيكون فيها اطول ليل واقصر نهار، وبعدها مباشره بيحصل الانقلاب الشتوي وبيبدا النهار يبقى طويل والليل يبقى قصير. فقال لك اليوم ده لما نختاره هيكون مناسب جدا لميلاد المسيح، لان بميلاد المسيح هتبدأ حياتنا تنور زي النهار اللي هيبدأ في الزيادة من بعد يوم 25 ديسمبر كده. اما قصة عبرة بصحيح. بس كده يا حودة؟ امال انت فاكر ايه يا عم؟ طب بص يا حودة دليلك بقى، دليلك عشان انت ايه الكلام ده غريب ان هم يختاروا يوم ميلاد المسيح بناء على ان النهار هيبدا يزيد شويه، فهم قالك بس اليوم ده عجبنا يلا نختار اليوم ده. خد يا عم شوف عندك الانبا زوسيما اسقف اطفيح وتوابعها وهو بيقول لك ان تم اختياره 25 ديسمبر لميلاد المسيح عشان النهار بدا يطول فيه. من حكمه الكنيسه ان هي عشان تبين لنا حكايه النور وتربطها بالسيد المسيح خلت لنا الاحتفال بتاع عيد ميلاد المسيح له المجد يوم 29 كياك. اشمعنى 29 كياك؟ الآباء بيقولوا لأنه هو اليوم اللي اتولد فيه المسيح، مش احنا اللي ألفناه. اليوم ده جه ليه؟ اختاروا ليه؟ الكنيسة قعدت تدور على الحكاية دي، اشمعنى اليوم ده؟ قالت لنا ايه بقى؟ قالت لنا ده طلع ان اليوم ده هو اليوم اللي بيبدأ فيه النهار يطول عن الليل. ليلة 29 بيبدأ النهار يطول والليل يقصر. أنا جئت نوراً للعالم. فهو ده نفس اليوم اللي احنا بنحتفل فيه بعيد الميلاد 29 كياك، اللي هو بيبدأ النهار يطول والليل يقصر. يقول لك الكنيسة هي اللي خلت لينا الاحتفال بميلاد المسيح يوم 29 كياك
اليوم ده اختاروه ليه؟ قال لك علشان ده طلع ان اليوم ده هو اليوم اللي بيبدأ فيه النهار يطول عن الليل، والمسيح قال انا جئت نورا للعالم، فيبقى هو ده اليوم اللي اتولد فيه المسيح. شفت يا عم الدقة؟ بلا حسابات بلا بطيخ يا عم، احنا مش بتوع الكلام ده. خد عندك كمان الانبا ابرام الثالث اسقف الفيوم بيقول ولقد تحدد عيد ميلاد المسيح يوم 29 كيهك الموافق 25 ديسمبر، وذلك في مجمع نيقية عام 325، حيث يكون عيد ميلاد المسيح في أطول ليلة وأقصر نهار فلكيا، والتي يبدأ بعدها الليل القصير والنهار في الزيادة، إذ بميلاد المسيح نور العالم يبدأ الليل في النقصان والنهار النور في الزيادة. عندك حي من قمص يعقوب بيقول في كتاب النقد كتابه مدرس تشكيك ورد عليه تحت عنوان 25 ديسمبر، وحدد مجمع نيقية هذا اليوم والذي كان يقابل 25 ديسمبر بعيد الميلاد، حيث يوافق اليوم الأقصر نهارا والأطول ليلا من جميع أيام السنة. وطبعا بعدها مباشرة زي ما قلنا يحصل الانقلاب الشتوي، والنهار هيبدأ يبقى طويل والليل هيبدأ يبقى قصير. وبسبب الموضوع ده بقى اللي هو طول النهار وقصر الليل اللي بيبدأ في الانقلاب الشتوي بعد 25 ديسمبر، ده اللي خلى البابا جريجوريوس يشك في التقويم اليولياني، لأنه لقى إن في يوم 25 ديسمبر ما بيبدأش النهار يطول والليل يقصر، فقال لك يبقى يوم 25 ديسمبر ده مش في ميعاده ولازم نعدل موضوعه، وحذف بقى موضوع ال10 أيام والذي منه. وده بيؤكد برضه إنه مختار اليوم ده بالحب بناء على معنى رمزي. يا نهار ابيض يا عم محمود، يعني هم كمان بيعترفوا ان يوم ميلاد المسيح ده مجهول والشهر بتاعه مجهول وما عندهمش عليه دليل، واختاروه بناء على قساوسه قاعدين في مجمع نيقية، واختاروه بناء على يعني رمزي بقى، وان هو يوم 25 ديسمبر 29 كياك النهار هيبدا يبقى طويل والليل هيبقى قصير. ايه يا عم اللخبطه دي؟ يا عم اصبر بس، ده لسه هلخبطك اكتر. السبب ده اللي هو بتاع طول النهار وقصر الليل مش هو السبب الوحيد لاختيارهم لليوم ده. اليوم ده له بعد تاني خطير جدا، ألا وهو إن مجمع نيقية اللي كان سنة 325 ميلاديا ده، مين أصلا اللي دعا للمجمع ده علشان يتعمل؟ اللي دعا ليه واحد كان اسمه الملك قسطنطين الكبير، وهو ملك وثني. ولو جينا نقرأ في كتاب سير الآباء والقديسين والشهداء في الكنيسة القبطية الأرثوذكسية تحت عنوان الملك قسطنطين الكبير، هتلاقيه بيقول أهو هو الذي دعا إلى عقد أول مجمع مسكوني في العالم في نيقية عام 325 ميلادية. وده يا جماعة كان ملك وثني، ملك إيه محمود؟ وثني، ولكن أمه كانت مسيحية في السر، وربته بقى على حب المسيحية والمسيحيين زي ما بيقول هذا الكتاب. فعشان يجاملوا قسطنطين الوثني اللي اعتنق فيما بعد المسيحية، كانت الإمبراطورية الرومانية اللي بيحكمها قسطنطين الوثني ده بيحتفلوا يوم 25 ديسمبر بعيد ميلاد. عيد ميلاد مين بقى؟ عيد ميلاد إله الشمس. فقالوا بدل ما نغير الأعياد في الإمبراطورية الرومانية، هنشيل اسم إله الشمس ده ونحط اسم المسيح ويبقى زيتنا في دقيقنا. هدى، انت بتهبد ولا بترزع ولا كلاهما؟ يا عم اسمع مني بنفسك ولا تسمع مني ليه؟ خد عندك الانبا رفائيل اهو بيقول ان يوم ميلاد المسيح ده اتحدد ازاي وليه اختاروه يا ترى يوم 25 ديسمبر. شوف بنفسك. عيد الميلاد اتحدد ازاي؟ كان في عيد وثني اسمه عيد الشمس عند الدولة الرومانية. العيد ده كان يوم 25 ديسمبر. لما جت الدولة اتنصرت، فراح قسطنطين الملك نصر الأعياد، ومن ضمنها عيد الشمس بتاع إله الشمس دوت، راح منصره وقال لك هنعتبره دوت يوم كريسماس، عيد ميلاد المسيح. والعيد ده اتعمل على مستوى العالم كله 25 ديسمبر. يعني عايز أقول حاجة دي يعني مثبتة تاريخيا، أن الكنيسة في العصر الأول الرسولي ولغاية قسطنطين كانت تحتفل بعيد القيامة ده، وبعد كده أضيفت أعياد الميلاد. لو قلنا الدولة بتاعتنا اعتبرت يوم 21 مارس عيد الأم، ليه؟ اتفقنا 1 مايو عيد العمال، اتفقنا. فاحنا اتفقنا ان مثلا يوم 29 كياك ده عيد ميلاد المسيح، مش شرط يكون اتولد في هذا التاريخ بالظبط، لكن ده اصبح ده الاحتفال ده الاتفاق ده الاجماع. مفيش اوضح من كده. الانبا رفائيل بيقولك ان يوم ميلاد المسيح اتحدد ازاي. قال لك كان في عيد وثني هو عيد ميلاد اله الشمس، كان في الامبراطوريه الرومانيه وكان موافق اليوم 25 ديسمبر. ولما تنصرت الدوله الرومانيه فقسطنطين نصر الاعياد وقال لك هنعتبر يوم ميلاد المسيح هو نفس يوم ميلاد اله الشمس. وقال جمله في غايه الخطوره، قال لك احنا اتفقنا ان يكون يوم ميلاد المسيح 25 ديسمبر، ومش شرط يكون المسيح اتولد في اليوم ده بالذات، لانه مجرد اتفاق.
شكلك كده لسه مش مصدقني. خد يا عم عندك زربيح مراجع اهو بيأكد نفس الكلام. خد عندك يا سيدي دائرة المعارف الكتابية المسيحية بتقول تحت عنوان اليوم والشهر، بتقول وربما كان سبب اختيار الكنيسة الغربية اليوم 25 ديسمبر وأن الرومان كانوا يحتفلون في ذلك اليوم بعيد إله الشمس، كما كان الانقلاب الشتوي يحدث في هذا الوقت، وقد اختارت الكنيسة هذا اليوم لتحويل العادات والممارسات الوثنية إلى يوم لعبادة الرب يسوع المسيح. هنا يا جماعة بيقول معلومة مهمة جدا، إن يوم ميلاد المسيح ده أصلا يوم اختاروه عشان يعبدوا فيه الرب يسوع المسيح. المهم بيقول ايه، وقد ردد كل من كبريانوس ويوحنا ذهبي الفم هذه الفكرة. كتاب تاريخ الكتاب المقدس منذ تكوينه حتى اليوم بيقول لم تصلنا أخبار عن الاحتفال بعيد الميلاد الكريسماس في الكنيسة الأولى، ولكن الأرجح أن الاحتفال بعيد الميلاد بدأ في القرن الثالث. ففي عام 236 ميلاديا كان المسيحيون في روما يحتفلون بالكريسماس في يوم 25 ديسمبر عوضا عن عيد وثني هو عيد ميلاد إله الشمس. عندك كتاب معجم الإيمان المسيحي لصبحي حموي اليسوعي بيقول عيد ميلاد الكريسماس عيد ميلاد المسيح المحتفل به عادة في 25 ديسمبر. أنشئ هذا العيد في روما في حوالي 330 وحدد تاريخه في 25 ديسمبر ليحل محل عيد الشمس غير المغلوبة الذي كان الوثنيون الرومانيون يحتفلون به في ذلك اليوم، وهو يوم كان يعد يوم الانقلاب الشتوي. عندك ويل ديورانت بيقول في كتابه قصة الحضارة في عام 354 احتفلت بعض الكنائس الغربية منها كنيسة روما بذكرى مولد المسيح في اليوم 25 من كانون الأول ديسمبر، وكان قبل هذا يحتفل فيه بعيد مثراث مولد إله الشمس التي لا تقهر. واتهمت الكنائس الشرقية إخواتها الغربية بالوثنية وعبادة الشمس. بارسلوف تشيرني في كتاب الديانة المصرية القديمة تحت عنوان تأثير الديانة المصرية على المسيحية بيقول إن اختيار يوم 25 ديسمبر باعتباره مولد المسيح واحتفالات أعياد الكريسماس قد حفظ العيد الشمسي القديم مولد رع الذي كان يطلق عليه في اللغة المصرية مسورع. سفينتسكايا في كتاب المسيحيون الأوائل بيقول كانت الإمبراطورية الرومانية تحتفل يوم 25 كانون الأول بيوم انقلاب الشمس الشتوي الذي كان مكرسا ليوم يوم ميلاد إله الشمس، إله الشمس الذي لا يقهر. ظهرت عبادة هذا الإله في ديانة عبادة مصر ابتداء من القرن الرابع الميلادي بعد اعتراف الإمبراطور قسطنطين بالمسيحية كديانة معترف بها. ركز، أخذ المسيحيون يحتفلون بهذا اليوم بصفته يوم ميلاد المسيح. عندي غير اللي قرأته ده عشرات المراجع اللي بتأكد نفس الكلام، ان يوم ميلاد المسيح ده تم اختياره علشان يحل محل عيد ميلاد إله الشمس اللي هو عيد ميلاد أصلا وثني. ونختم الموضوع ده بفيديو لقس أمريكي اسمه بات روبرتسون، وهو قس إنجيلي وكان مرشح للرئاسة الأمريكية قبل كده وتفرغ للتبشير المسيحية، وهو يميني متطرف وأساء للإسلام أكثر من مرة. المهم هذا القس الرعديد يعني اعترف باعتراف ان الكريسماس وعيد وثني وقال David, who says, we have friends who do not celebrate Christmas because they say December 25th is really a pagan holiday. While I agree that Jesus may not have been born on December 25th, he certainly was born as described in the Bible. How do I respond to them? Well, in a sense, tell them they're right. You see, the winter solstice a couple of days later was the shortest day of the year, and the pagans had something called Saturnalia. And it was a time of lawlessness because all the laws were suspended. And people, a bunch of singers actually wandered the streets naked singing. When the Catholic Church came along in Italy, the Romans and others didn't want to give up their holidays. So they said, okay, we'll Christianize it. And so they said, okay, we'll say the birth of Jesus was the 25th of December. So all this business about mistletoe, pagan. Christmas trees, pagan. Giving out gifts, pagan. Every bit of it is pagan. Every single bit of it is pagan. We've Christianized it all. And so that's good. And so we have time, we celebrate for Jesus. Everybody gets all misty-eyed. But the truth is, they're all pagan. طب هل القس ده الوحيد اللي اتكلم؟ لا، خد عندك كمان في قس أمريكي اسمه هربرت أرمسترونج عمل كتيب اسمه The Plain Truth About Christmas، ودلل فيه على ان الكريسماس هو عيد ميلاد وثني، وحط مراجع فيه من دائرة المعارف الكتابية، دائرة المعارف الأمريكية،
ودائرة المعارف البريطانية ومراجع عديدة كلها بتدل على ان الكريسماس هو عيد ميلاد اصلا وثني، والكتاب ده متاح مجانا على الانترنت لمن يريد الاستزادة. وبعد ما اثبتنا بما لا يدع مجالا للشك ان يوم ميلاد المسيح ده تم اختياره بناء على عيد ميلاد وثني اللي هو عيد ميلاد اله الشمس، تعالوا نفجر مفاجأة رهيبة وبعدها نخلص بنتائج في غاية الأهمية. المفاجأة ألا وهي ان الاناجيل زي ما قرأنا لم تشير الى يوم ميلاد المسيح ولا الشهر اللي اتولد فيه المسيح، ولكن ولكن الاناجيل اكدت ان المسيح لم يولد في الشتاء. يعني الاناجيل بتقول ان المسيح لم يولد اصلا في شهر ديسمبر ولا في شهر يناير. طيب دليلك يا حودة؟ اقرأ معايا كده في إنجيل لوقا الإصحاح الثاني من العدد رقم 7. فولدت ابنها البكر وقمطته وأضجعته في المزود. المزود ده يا جماعة يعني الزريبة. زمان المسيحيين بيعتقدوا إن إلههم المقدس اتولد فين؟ اتولد في زريبة. بعد كده بيقول إيه؟ إذ لم يكن لهما موضع في المنزل وكان في تلك الكورة رعاة متبدين يحرسون حراسات الليل على رعيتهم. الله، يعني الوقت اللي اتولد فيه المسيح كان في تلك الكورة يا جماعة رعاة، ناس بيرعوا الغنم، متبدين في البادية يعني في الصحراء، يحرسون حراسات الليل على رعيتهم. النص ده في الترجمة التفسيرية اللي هي اسمها الحياة بيقول ايه؟ وكان في تلك المنطقة رعاة يبيتون في العراء يتناوبون حراسة قطيعهم في الليل. يعني إنجيل لوقا بيقول إن المسيح اتولد في وقت كان الرعاة فيه بيرعوا أغنامهم ونايمين في العراء. الله، زي ما احنا شايفين يا جماعة دلوقتي إن الطقس بتاع شهر ديسمبر ده بارد جدا، فهل بقى الرعاة بيرعوا الغنم وبيباتوا في العراء في عز الطقس البارد اللي بيكون في شهر ديسمبر ده؟ المنطق بيقول لا، يبقى المسيح أصلا لم يولد في شهر ديسمبر ولا ولد في الشتاء أساسا، ده ولد في شهر الرعاة بيخرجوا يرعوا الغنم فيه في المراعي وفي الصحاري وما إلى ذلك، يعني لم يولد أصلا في الشتاء. طب تعالوا ندلل بدليل آخر إن المسيح مستحيل إنه يكون ولد في الشتاء. عندك في كتاب الدسقولية اللي هو من مصادر التشريع يعني لدى الكنيسة المصرية والأرثوذكس بالأخص، يعني بيقول إيه في الباب 18؟ يا إخوتنا تحفظوا في أيام الأعياد التي هي عيد ميلاد الرب. أيوة، عيد ميلاد الرب ده كان إمتى بقى؟ بيقول لك وكملوه في 25 من الشهر التاسع الذي للعبرانيين. يعني بيقول لك إن عيد ميلاد المسيح ده المفترض إنه إمتى؟ في الشهر التاسع الذي للعبرانيين، الذي هو 29 من الشهر الرابع لدى المصريين، اللي هو 29 كياك. يعني بيقول لك ده كان بيوافق إمتى؟ 25 من الشهر التاسع الذي للعبرانيين. طيب يا ترى بقى أحوال الطقس في الشهر التاسع الذي للعبرانيين ده بيكون عامل ازاي يا ترى؟ تعالوا نفتح كتابهم ونشوف. نفتح العهد القديم في سفر عزرا الإصحاح 10 ونقرأ أحوال الطقس في الشهر التاسع الذي للعبرانيين. النص رقم 9 بيقول إيه؟ فاجتمع كل رجال يهوذا وبنيامين إلى أورشليم في 3 الأيام، أي في الشهر التاسع في 20 من الشهر. اجتمعوا امتى يا جماعة؟ في الشهر التاسع اللي هو بتاع العبرانيين في 20 من الشهر. خد بالك المسيح كان مولود في نفس الشهر، لكن في ايه؟ في 25 من نفس ذات الشهر. بص بقى أحوال الطقس في هذا الشهر اللي هو الشهر التاسع الذي للعبرانيين، اللي هو في السنة الدينية للعبرانيين. بتكون أحوال الطقس فيه عاملة ايه بقى؟ بيقول النص وجلس جميع الشعب في ساحة بيت الله مرتعدين من الأمر ومن الأمطار. مرتعدين من ايه؟ من الأمر ومن الأمطار. بص بعد كده النصوص بتقول ايه؟ إلا أن الشعب كثير والوقت وقت أمطار. يعني الوقت ده وقت أمطار، يعني هو ده حالة الطقس، دايما بتكون في الوقت ده وقت أمطار. بص تكملة النص تقول إيه؟ ولا طاقة لنا على الوقوف في الخارج. ولا طاقة لنا على إيه؟ على الوقوف في الخارج. يبقى من الكتاب المقدس بيقول إن الشهر التاسع من التقويم العبري الديني وليس التقويم المدني. بيقول إن الشهر التاسع ده اللي هو اسمه شهر كيسلو أو كيسليف، اللي هو بيقابل شهر ديسمبر، بيكون فيه أمطار والناس بترتعد منها، وبيقولوا لا طاقة لنا على الوقوف في الخارج. وقرانا من إنجيل لوقا إن الوقت اللي اتولد فيه المسيح كان فيه رعاة بايتين في العراء. فاديني عقلك بقى، هل يعقل إن الرعاة يخرجوا يرعوا الغنم بالليل في وسط الأمطار والبرق والرعد وفي شهر ديسمبر والكلام ده كله؟
أعتقد إن الكلام ده أصبح غير منطقي. إذا كتابهم رغم إنه لا يحدد أي ميعاد لميلاد المسيح ولا شهر ميلاد المسيح، لكنه بيؤكد أن المسيح لم يولد في شهر ديسمبر، لم يولد في شهر يناير، لم يولد أصلا في فصل الشتاء. طب يا حودة معلش يعني يمكن ده فهمك أنت للنصوص، أنت بتهبد يا محمود، بتخترع. بص يا محمود كلامك مش منونة في دماغي. يا عم اهدى بس عليا كده. خد عندك مراجع مسيحية بتأكد نفس كلامي. خد عندك دائرة المعارف الكتابية بتقول ايه؟ ولكن سهر الرعاة المتبدين على حراستهم لقطعانهم على تلال اليهودية يتعارض مع احتمال ولادة يسوع في الشتاء. دائرة المعارف الكتابية اللي بتقول مش أنا. عندك فريس صموئيل في كتاب يسوع من هو صح 167 بيقول من الصعب تحديد اليوم الذي ولد فيه المسيح، وقد جاء في بشارة لوقا إن الوقت لم يكن شتاء، لأن الرعاة كانوا يرعون قطيعهم في الحقول وليالي شهر ديسمبر ويناير وفبراير في بيت لحم وأورشليم ممطرة شديدة البرودة، وفي هذا الوقت لا تكون قطعان الأغنام في مرعيها. وفي التلمود تلميح إلى هذا يؤخذ منه أن القطعان تخرج إلى مرعيها في شهر مارس وتبقى إلى شهر نوفمبر، أما في الشتاء فتبقى داخل الحظائر. وبناء على هذا يرى البعض أن ميلاد المسيح قد تم في بداية الصيف أو نهاية الخريف، وحددوا ذلك التاريخ ب 29 سبتمبر في السنة الرابعة قبل الميلاد. وطبعا الموضوع ده منتشر لدرجة ان في مسيحيين اصلا بدأوا يتكلموا عن هذا الامر. عندك مثلا ده مقال الاستاذ ريمون فرانسيس في جريدة الوطن بعنوان ولد المسيح في يوليو، وبيقول برضو نفس الكلام ده. حتى القس الامريكي الرعديد اللي اسمه بات روبرتسون بيقول نفس الكلام. If you read in Luke, it says there's a census taken when Quirinius was governor and so forth and so on. And they could take those leaders and figure the exact time dating from the foundation of Rome. And that's when the dates were established. And so they get pretty close to the date. But to say it's the 25th, shepherds were out abiding in the field. It gets a little cold at night. I mean, were they out there in the middle of winter? You know, I don't know. I've been out there on the shepherd's field on Christmas Eve. It's very nice. But it's cold. ففي النهاية المسيحيين ولا حتى في الأناجيل عندهم دليل على يوم وميلاد شهر المسيح، لكن الأكيد أن الأناجيل تدل على أن المسيح لم يولد أصلا في شهر ديسمبر، واليوم ده تم اختياره بناء على معنى رمزي وهو طول النهار وقصر الليل، وذلك من خلال مجمع نيقية. وتم اختيار هذا اليوم أيضا مجاملة لقسطنطين الوثني استنادا على عيد وثني ألا وهو عيد إله الشمس وغيره. فبعد ده كله بالله عليك تيجي أنت كمسلم أو حتى والله كمسيحي يعني تروح تحتفل بعيد ميلاد إله الشمس ويحتفل بعيد ميلاد وثني ومش عارف ايه. طب لو عندك المسيحي قال لك انا هتبع الكنيسه بتاعتي وخلاص يا عم انا هكبر دماغي، طب انت كمسلم ليه تتبع الكنيسه في الاحتفال اصلا باليوم ده رغم انه مش يوم ميلاد المسيح اساسا زي ما شفنا؟ وتعالوا دلوقتي بقى نمخمخ شويه في تبريرات المسلمين الكيوت علشان يبقى خلاص بناء على اللي فات هنخلص بنتائج والحكم لحضرتك في النهايه يعني. طيب هتلاقي مثلا واحد مسلم كيوت لطيف كده جاي يقول لك ايه، بص يا حوده ما احنا بنؤمن بالمسيح ان هو كرسول واحنا بنحتفل بعيد ميلاد الرسول، احنا مؤمنين بيه كمسلمين. يا حوده ما تحبكاش. طب يا عم قشطه، انا هتنازل معاك جدلا ومجازا واقول لك زي الفل، لما تعرف ميلاد الرسول ده كان امتى اللي هو المسيح ابقى روح احتفل بيه. اذا كان النصارى مش عارفين اتولد امتى ولا في شهر كام اساسا، فانت كمسلم كيوت تقول لي انا رايح احتفل بعيد ميلاد المسيح واليوم اللي اتولد فيه. يا حبيبي اليوم اصلا مش معروف، ولو هتروح تحتفل بميلاد المسيح في 25 ديسمبر او 7 يناير يبقى انت كمسلم اتبعت الكنيسه في تحديد اليوم ده. يبقى اساس احتفال حضرتك ايه يا فندم؟ اساس احتفال حضرتك هو اتباع للكنيسة مش اتباع لدينك كمسلم. تمام؟ وبعدين تعالى هنا عم الكيوت، تقدر تقول لي ليه المسيحيين مش بيهنئونا احنا كمسلمين بيوم ميلاد المسيح؟ مش المفترض ان هم عارفين ان احنا برضو مؤمنين بالمسيح؟ عارف ليه بقى مش بيهنئونا باليوم ده؟ لان هم عارفين ان احنا بنؤمن بالمسيح كرسول، لكن هم بيؤمنوا بالمسيح كالله وابن الله وكإله متجسد، فعارفين ان ايماننا بالمسيح مخالف لايمانهم، علشان كده ما بيجوش يهنئونا احنا بهذا اليوم. وعلشان عارفين ان هذا اليوم تم اختياره اصلا اتباعا للكنيسه، فهو بالعقل بتاعه يقول لك انا هروح اهنئ مسلم بعيد احنا اللي حطيناه في الكنيسه، فهو متسق مع نفسه. لكن انت اللي عندك انشكاح في الالواح صدق الدهنه دي مفيش خالص. هتلاقي واحد مسلم تاني كيوت لطيف كتكوت صغنن كده اللي بص يا حوده انا مش بهنئ المسيحيين بميلاد اله متجسد،
انا بهنئهم بميلاد المسيح كرسول لان انا مسلم مؤمن ان المسيح رسول. يا ابني انت هتجنني. الاتحاد قال لك روح جنن محمود، جننه. بص عايزك تركب محمود العصبي. هتروح تهنئ المسيحي على عيد ميلاد المسيح طبقا لايمانك انت كمسلم؟ يعني انا بهنئك انت لكن وفقا لايماني انا. ده تناقض عجيب غريب رهيب مريب. طب يا عم المؤمن يا اللي بتهنئ المسيحي وفقا لايمانك انت كمسلم، تقدر تقول لي المسيح اتولد امتى؟ طب بلاش. تقدر تقول لي لما تهنئ المسيحي الكاثوليكي بميلاد المسيح يوم 25 ديسمبر وتهنئ المسيحي الارثوذكسي بميلاد المسيح يوم 7 يناير، هل انت كمسلم بتؤمن ان المسيح اتولد مرتين؟ ايه بقى؟ ايه؟ يبقى انت بتعمل كده اتباعا للكنيسه ولرضاء المسيحيين. ما تجيش توهمني اصل انا بعمل كده عشان انا مسلم ومؤمن بيك رسول. بلاش بقى الحجج اللي ملهاش قيمه دي. وبعدين تعالى هنا كده، عايزك تتخيل معايا بخيالك الواسع كده. يا عم تخيل ان انت عندك واحد صاحبك ابوه مات، فانت رايح له في يوم العزا كده، ايه كل سنه وانت طيب. ينفع؟ لا اكيد ما ينفعش. ليه؟ لان التهنئه او الكلام اللي انت هتقوله لازم يكون مناسب للمناسبه اللي انت رايح فيها، سواء بتعزيه او بتهنئه. صح. فانت لما بتروح بتهنئ المسيحي بعيده الديني فانت بتهنئه بمناسبه عنده هو مش عندك انت. اذا تهنئتك له هتكون بناء على ايمانه هو، لان المناسبه عنده هو مش عندك انت. ومناسبه العيد ده عند المسيح هو ميلاد الاله المتجسد، وبالتالي يبقى لا داعي للفزلكه وتقول اصل انا بهنئه بالمسيح كرسول لان دي مش مناسبه العيد بتاعه اصلا. طيب هتلاقي واحد تاني يعني كتكوت صغنون كيوت مسلم كده يقول لك بص انا ماليش دعوه بالكلام ده كله يا حوده. انا يا عم ليا ان انا شايف اخويا المسيحي كده اللي هو جاري صاحبي جار في الدار البتنجان في الحلويات كده، شايف اخويا المسيحي وصاحبي المسيحي فرحان، فانا بهنئه يا عم على فرحته. والله يا فرحتي عليك يا اخويا فرحتي. يعني انت تخيل مثلا لو واحد رايح يتجوز امه ويعمل فرح بقى ودي جي ويتشقلب بقى وبتاع وحاجات زي كده، اوكي ويعزمك على الفرح بتاعه وهو رايح يتجوز امه، هل حضرتك بقى هتروح لفرح صاحبك اللي رايح يتجوز امه ده وتهنئه بقى وترقص بقى في الفرح وتوجب معاه، ولا هتقول له يا ابني ايه الهبل اللي انت بتعمله ده؟ اللي انت بتعمله ده يا ابني حرام وعيب وما يصحش انك تتجوز امك؟ ولا هتروح بقى في الفرح وتحتفل؟ يبقى إذا نخلص من هذا على إن تهنئتك بمناسبة معينة ده معناه إقرارك ورضاك عن هذه المناسبة وقبولك لها، ولا كنت تروح بقى فرح صاحبك لما يكون هيتجوز أمه مثلا ولا حاجة. فهل أنت تقبل إن الله سبحانه وتعالى يتولد ويحتفلوا بيوم ميلاد هذا الإله وكمان بناء على عيد وثني أساسا ولم يذكر لتحديده ولا يوم ولا شهر أي دليل؟ فين العقل؟ ممكن برضو تلاقي واحد مسلم كيوت صغنون لطيف كده يقول لك بص يا محمود، ما هو ربنا سبحانه وتعالى امرنا في القرآن الكريم ان احنا نبر مين؟ من لم يقاتلنا في الدين ومن لم يخرجنا من ديارنا، واهل الكتاب دول حبايبنا واصحابنا وبتاع وكده، فاحنا لما نهنئ اهل الكتاب بعيدهم ده من البر اللي امرنا بيه الاسلام. فانا اقول لك بمنتهى البساطه نعم، الله سبحانه وتعالى امرنا ببر من لم يقاتلنا في الدين ولم يخرجنا من ديارنا من اهل الكتاب. البر ما هو الاحسان، ولكن هذا الاحسان منضبط بعقيدتك انت. فمثلا ما ينفعش تقول لي انا هاحسن الى جار النصراني وهبره. تعمل ايه؟ اروح اديله ازازه ويسكي كده مشبره من اللي قلبك ما يحبهاش، اروح اديها له. خد بالك انا مسلم ما بشربش خمره، بس انا هو بيشرب خمره فانا هروح بقى اديها. هل ده ينفع؟ لا. اذا البر وهو الاحسان منضبط بعقيدتك انت مش بعقيدته هو. ممكن برضو تلاقي واحد مسلم كيوت رفنوك شاب رفيع كده حلو يعني حليوه يعني يقول لك بص يا محمود، هو اصلا لم يرد نص في الاسلام ولا نص في القران بتحريم تهنئه النصارى باعيادهم. يا ابني انت هتجنني، انت شكلك ناوي يعني روح جنن محمود. قالوا لك كده صح؟ انت ما قراتش قوله تبارك وتعالى في سوره مريم وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا، وتيجي انت تقول اصل ما فيش نص للتحريم. ما قراتش الايات دي قبل كده؟ تخيل لو واحد صاحبك مثلا يقول لك انا هعمل احتفال النهارده، عايز اعزمك يا زميلي كده على احتفال يقول لك انا احتفل باليوم اللي مات فيه ابوك. كيفي كده مزاج نونوت في دماغي احتفل باليوم اللي مات فيه ابوك، انا صاحبك وفرحان اهو.
هل هتروح بقى تهنئ صاحبك ده علشان هو فرحان بهذه المناسبة اللي هو بيحتفل بوقت اللي مات فيه أبوك، أو بيحتفل بذكرى وفاة أبوك وخصيصا لهذه المناسبة تروح تهنئه؟ فما بالك بقى وانت رايح تهنئه بمناسبة بسببها تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا، فما بالك وانت بتهنئ المسيحي وهو بيشتم ربنا سبحانه وتعالى. الاحتفال بهذا العيد فيه شتيمة لله سبحانه وتعالى. قال الله: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك، وشتمني ولم يكن له ذلك، فأما تكذيبه إياي فزعم أني لا أقدر أن أعيده كما كان، وأما شتمه إياي فقوله لي ولد فسبحاني أن أتخذ صاحبة أو ولدا. تخيل بالله عليك انت رايح بتهنئه على يوم مناسبته اصلا هو شتيمة لله سبحانه وتعالى، وانه بينسب لله الولد. يا اخي عقلك فين؟ هتلاقي برضه واحد كده تاني مسلم كيوت بقى ايه، بس مش رفنوع كده حلوة يعني كيرفي ماشي، يقول لك ايه، ما هو المسيحي بيجي بيهنئني بعيد الفطر وعيد الاضحى، ففيها ايه بقى لما انا اروح اهنيه برضه بالاعياد بتاعته؟ هقول لك بصراحة أنا ما سمعتش قبل كده خالص يعني والله إن تصرفات وأفعال النصارى مصدر من مصادر التشريع الإسلامي والله قبل كده. يعني أنا مالي يا فندم؟ طب هو أخطأ في كده إن هو راح هنأك بأعيادك، أنا مالي؟ طب هو راضي بكده، طب برضو أنا مالي؟ طب هو بينافق مثلا، طب برضو أنا مالي؟ يعني مثلا أنت لو رحت عزمت واحد مسيحي على أكل في بيتك وأكل معاك، هو لك أوكي يوم الحد الجاي بعد صلاة الجمعة ازاي مش عارف انا ما علينا هعزمك على الغدا عندي، ورحت عنده البيت لقيته ذبح لك خنزير وحاطط لك خنزير، هتاكل معاه؟ هتاكل معاه ولا هتقول له لا انا اسف انا ديني بيحرم عليا اكل الخنزير؟ ولا هتاكل معاه لانه راح اكل معاك بغض النظر بقى عن هذا الاكل خنزير واكل محرم ولا مش محرم؟ اذا لو هو هنئك بعيدك انت كمسلم، هذا لا يعني ولا يشترط ولا يلزم بالضرورة انك تروح تهنئه بعيد اصلا ضد عقيدتك بالكليه. طيب افرض مثلا يا سيدي انت عندك عيد كده اسمه عيد تحريف الانجيل، احنا كمسلمين نؤمن بذلك ان الانجيل محرف. اسالك بالله كنت هتلاقي مسيحي جاي يقول لك كل سنه وانت طيب يا اخويا المسلم بايمانك واحتفالك بعيد تحريف الانجيل؟ اكيد لا، لان ده ضد اعتقاده هو كمسيحي، فليه انت تهنئه بعيد هو اصلا ضد اعتقادك؟ ده غير ان عيد الفطر وعيد الاضحى مش بيتصادموا مع عقيدة النصارى ولا بيتصادموا مع اي عقائد عنهم ولا يحزنون، لكن اعياد النصارى سواء بميلاد المسيح اللي هو بالنسبة لهم يوم ميلاد الاله المتجسد او عيد القيامة كلها ضد عقيدتك انت كمسلم بشكل مباشر. وبعدين حتى لو كانت اعيادك كمسلم مخالفة لعقيدة المسيح ومع ذلك هو هنئك بهذه الاعياد وخالف اعتقاده، فليه انت تخالف اعتقادك؟ طبعا في النهايه وبعد ما ردينا على التبريرات دي كلها ممكن تلاقي واحد يقول لك انت متطرف، انت بتعمل فتنه ملوخيه، وانت مش عارف مين، وانت اللي زيك مش لازم يعيش يوم الثلاث، وانت يا عم اهدى بس الله يهدينا ويهديك، ولا تطرف ولا بتنجان، وانت عشان عايز تحافظ على عقيدتك، علشان انت بتحترم دينك الذي ستدان به يوم القيامه امام الله سبحانه وتعالى، هتيجي تقول ان ده تطرف؟ عايز تبر صاحبك وزميلك المسيحي يا عم بر. انا مش ضد انك تروح عزا لزميلك المسيحي، تروح فرح لزميلك المسيحي وتهنئه وتعزيه وتقف معاه في طهور في نجاح، تجيب له هديه، تقف معاه في كل حاجه، لكن ما عدا الاعياد الدينيه روح يا عم هنئ المسيحي كل يوم، قول له اتمنى انك كل يوم تبقى بخير، روح كده خبط على بيته كل يوم كده قول له ان شاء الله النهارده تكون بخير، ان شاء الله النهارده تكون بخير، عادي جدا. لكن ما عدا الاعياد الدينيه بتاعته اللي بتكون مصادمه اصلا لعقيدتك انت كمسلم، وانت لازم تجامله على حساب اعتقادك انت كمسلم. صدقني انا ليا زمايل مسيحيين وانا واضح وصريح معاهم، وقت الجد وقت مناسبه سعيده مناسبه غير سعيده بيلاقوني معاهم، لكن هتيجي تقول لي دين واعتقاد، انا اسف انا مش هقدر اكون منافق ولا بوشين ان انا اقول لك كل سنه وانت طيب ومش عارف ايه وماري كريسماس. محبوش الواد ده. في النهايه انا عارف ان انا طولت، خلص الحلقه، بس كان الموضوع مهم ولازم نتكلم وندردش فيه مع بعض شويه. ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. لو قدرت تعمل استمراريه القناه ماديا من خلال لينك البيتريون هتلاقيه تحت في وصف الفيديو في اول تعليق، هتلاقي وسائل التواصل الاجتماعي تحت بتاعتي في الفيديو في ايه مش عارف انا بقول ايه كده، المهم يعني اشتراكاتك ولايكاتك وحاجات زي كده، وندردش ونحب بعضين، نتناقش نتسلى. طيب وما تنساش تدعي لامي بالرحمه والمغفره وتدعي لي بالهدايه. انا بقول ايه؟ السلام عليكم.